مع الشاعرة ولدت بقرية سهركة الكبرى بمحافظة الدقهلية، ونشأت بين ربوعها الخضراء لوالد له اهتمامات باللغة ويملك مكتبة بها أمهات الكتب، مما أثر في تكوينها الأدبي. نشرت قصائدها في العديد من الجرائد المصرية وكذلك العربية، كما شاركت في العديد من المؤتمرات الأدبية المحلية والعربية، حاصلة على شهادات تقدير من وزارة الثقافة المصرية ومهرجان المربد الشعري، وشهادات تقدير من مختلف المؤتمرات والندوات بمصر. هي عضو باتحاد كتاب مصر وجمعية الكتاب والفنانين أتليه القاهرة، وكذلك جمعية دار الأدباء ورابطة الأدب الحديث. صدر لها عملاق في قلبي صهيل سيمفونية الوجع المقدس مع الشاعرة زينب أبو النجا. السلام عليكم. سيمفونية الوجع المقدس. يا أيها الغضب المؤجج في العيون السابحات مع الدخان، يا أيها الوطن المهان، النار تعلو في القلوب كأنها صخب الحريق بظلمة الليل الجريح. يا أيها الفجر الكسيح، معاتب فيك السكون، مرابد فيك الوثن. الأرض لوثها الذباب، والصبر موصول العتاب، مجادل فيه الوهن، والزيف يحضنه السحاب. يا أيها الزيف المتوأم للسنين، إني أنا الوجع المعبأ في قلوب الناس، أرصد ما تسر وما تبين. يا بذرة الحقد الدفين تضاءلي، فالناس تمشي في الشتاء بلا معاطف، والسمات بلا جباه. يا ذلة الكف التي جمعت ثمار الأرض في أوكارها، يا ذلة الكف التي حصدت لآلئ وجهنا. يا عارها الكف التي تغتالنا، يا ويلها الكف التي قد بدلت أحوالنا. يا أيها الفجر الكسيح بليلة يعلو بها صوت العواصف والرياح، كروان كالشاد تهدج بالبكاء، فطالما سلبوا المعاني من صداه، واختلت الآذان من صوت الضفادع في المياه الراكدة. ما بين ليل كالخليج مجنح فوق الربا، ما بين ستر الجهل في نبض الهواء، يبدو لنا وجه الإله. آه من الألغام يا وجه الإله، آه من الألغام، آه من وحشة الضيف الغريب بدارنا، من لفحة البرد التي ملئت بها كل القلوب، في جنح ليل كالخليج مجنح فوق الربا. جلست عروس البحر يحضنها الشعاع متوجة حوراء، ما بين الصخور تراقصت، فوق الثلوج تماوجت، باد بعينيها الوله. الحسن كلل وجهها، بعيونها أرق يمجد حسنها، وكأنها خرجت من الماء الشفيف مسائلة، خرجت تسائل شهرزاد عن الهوى، خرجت لتبحث عن عيون مليكها، خرجت لتبحث عن عيون مليكها بين ارتجاف الموج في البحر الذي يهفو إليها. جلست عروس البحر فوق الصخر ترنو للبعيد، جلست تضفر شعرها تتأمل الكون المديد. جاءت خيالا عبقريا شدها أنغام لحن ساحر، جاءت تداعب سمعها من غيهب الأفق البعيد، وتقطر اللحن الشجي براعة في قلبها، فكأنها حضنت
ملامحه الوسيمة وكأنها لمست طهارة وجهه بين الخلايا والتشعب داخل اللحن البديع، فتقطرت عشقا تغني في معانيه النبيلة، جدلت ضفائر صوتها في صوته، قد شفها اللحن البديع فدندنت، قد بح صوت الناي في هذا المدى، والزهر مكتوم الشذا وحزينة القسمات يا بنت الملوك حزينة، فاتت سنين والأميرة تنتظر ما أن ترى وجه الحبيب هنيهة إلا وذاب مع اللحون على الشطوط الباكيات. ويا وطني الممدد في عيوني بين جفني والرموش متجدل خوفي عليك. ويا وطني الموشم فوق صدري مذ ولدت متعاظم لهفي إليك. ويا وطني وخطوك في فؤادي واثب ومقيد خطوي إليك. وطني وصوتك في بكائي في صراخي مفعم حزني عليك. وطني أنا أجهضت فيك ثرا ولم أقبل عزاء. يا عارها الكف التي تغتالنا، يا ويلها الكف التي قد بدلت أحوالنا. غضب عليهم منك يا وجه الإله، قد لون الكون اصفرارا بالعواصف والرياح. هاجت طبيعتك السموحة من ضراوة كيدهم وتبغضت وتقضب الصحو امتزاجا بالغمامة عدلها هذا الذي بقلوبهم. ولمحت وجه المعدمين بغمرة الأنواء حين اسفرورت كبد السماء، وجلت عيوني من شقائق برقها لكأنها حمم تحط على رؤوس الشر، وهي الروادع نعم صنع الرادع. من الأقدام يا وجه الإله، من الأقدام، من وحشة الضيف الغريب بدارنا، من لفحة البرد التي ملئت بها كل القلوب. حجر على حجر الأهلة سوف يبقي أمتي، جلد على جلد انصهار الناس يطوي مهجتي. إن لم ترعني فاجعات الفقر عند الناس، يا ليل الكآبة قد تهون هويتي. مأخوذة النفس إلى التحليق في خلق السماء، مأخوذة النفس إلى التحديق في الطين العلق. تتكون الأشكال في الإنسان عملاقا وقزما، تتغير الأديان والعادات من أرض لأرض، تتبدل اللهجات والصيحات والأحجام والألوان، لكن أصلها طين وماء. تشكيل كون مبهر من مبدع قد أحكم الإتقان، من مبلغ الإعجاز فيه أنه فنان. يا أيها الإنسان،